بطبيعه الحياه هتلاقي نفسك بتتحط في مواقف كتير بتتطلب منك انك تكون قائد، من وانت بتلعب مع اطفال شارعكم في الشارع لحد ما تكون مسؤول من شركه او مؤسسه او مشروع. وسواء كنت شخص قيادي بالفطره او بتحاول ان انت تتدرب على القياده من خلال الممارسه، فلازم تكون عارف كويس جدا ان شخصيتك القياديه عليها حوالي 50% من نجاحك في اي حاجه انت بتعملها. هتلاقي المدير الشاطر واللي فاهم مهام شغله كويس جدا ولكن بيفتقر للمهارات القياديه، هتلاقيه دايما عنده احساس ان هو عنده حاجه ناقصه، وهتلاقيه مش هيقدر يحقق كفاءه في شغله بنسبه 100%. انت نفسك في بيتك وفي وسط اهلك هتلاقي نفسك بتتحط في مواقف كتير بتحتاج منك انك تكون قائد، وانت كشخص مسؤول لازم تقود السفينه. فالحقيقه من وقت للتاني هتفرض عليك ان انت تكون مسؤول من شيء معين، والشيء ده لو عملته كده عادي مش هتستفاد منه كتير او مش هتكون شخص مؤثر. انما لو كان عندك الشخصيه القياديه وقدرت ان انت تاثر في الناس اللي حواليك وخصوصا في الشغل، النتائج هتكون احسن بكتير. ازيكم يا جماعه؟ في فيديو النهارده هنتكلم عن حاجتين في القياده. الاولى وهي مجموعه السمات او الصفات القياديه اللي حددها بيتر دراكر استاذ الاداره المعروف. الحاجه الثانيه وهي النتائج، واللي من غيرها القائد مش هيكون فعال حتى لو كان عنده كل الصفات او السمات القياديه. ودي برضه وجهه نظر بيتر دراكر، واللي قال انا دلوقتي لو عندي شخص قيادي، شخص عنده قدره على التحدث والاقناع والتفاوض، مش هستفاد من الشخص ده حاجه لو ما قدرش في النهايه يوصلني للنتائج بتاعه المؤسسه او ما قدرش ان هو يحقق الهدف العام بتاع المؤسسه. هنتكلم عن النتائج بالتفصيل في اخر الفيديو، ولكن خلينا دلوقتي نتكلم عن مجموعه الصفات او السمات القياديه، واللي اولها ان القائد يكون عارف هيعمل ايه كويس جدا، ويحاول بكل قوته وتركيزه ان هو يحقق الهدف الاكبر للمؤسسه او الشركه او المشروع او الاداره اللي هو فيها، او حتى في بيته على مستوى الامور الحياتيه. مثلا انا في بيتي مسؤول ان انا اكل واشرب وادفع الايجار بتاع الشقه او المكان اللي انا قاعد فيه، وهحاول بقدر الامكان ان انا اعمل كل الحاجات دي. إذا نجاحي في قيادة بيتها هتتوقف على تحقيق الهدف ده، ويكون عنده قدرة عالية على التخطيط. ولو هو في مكان مش بيسمح له بالتخطيط، وقتها هيحاول إن هو يدرس كويس جدا الخطة اللي موجودة في المكان أو المؤسسة أو الشركة اللي هو موجود فيها، ويحاول بقدر الإمكان إن هو يتوقع ويكون عنده نظرة مستقبلية لأي مفاجآت ممكن تحصل. دايما أثناء عملية التخطيط بيكون في مراعاة للظروف الخارجية أو ظروف البيئة المحيطة أو الحاجات اللي ممكن تحصل في المستقبل وتأثر على الخطة بتاعتنا أو تأثر على الحاجات اللي احنا بنخطط لها دلوقتي. فبناء عليه القائد الناجح او المدير الفعال هو اللي بيكون عنده قدره عاليه على النظره المستقبليه فيما بعد، وعنده قدره على توقع اقرب السيناريوهات اللي ممكن تحصل بناء على المعطيات والمعلومات والاحداث اللي موجوده دلوقتي. يعني مثلا لو هنتكلم عن دورك كقائد في اسرتك، مثلا نقول ان انت في كل شهر بتبدا تخطط المصاريف بتاعتك اللي هتصرفها خلال الشهر، وبتشيل مبلغ معين من الفلوس في اول كل شهر، علشان لو لا قدر الله حد من اهل بيتك تعب او حد من اهل بيتك كان عيان مثلا، تقدر انت توديه للمستشفى او تقدر انت تجيب له الدكتور، وتقدر انت تتحكم في الظرف الخارجي اللي حصل ده وما تخليهوش ياثر على الخطه بتاعتك. الصفه الثانيه للقائد الفعال وهو انه يكون عارف كويس جدا مصلحه المؤسسه او مصلحه المكان اللي هو شغال فيه، ويشتغل بناء على المصلحه دي مش بناء على مصلحته الشخصيه او لاي اغراض تاني. يعني مثلا انا دلوقتي شغال في مكان معين ومسؤول في المكان ده عن جهاز البصمه او عن حضور وانصراف زمايلي، ونقول مثلا حد من زمايلي جه متاخر، حد من الناس اللي هي مقربين ليا، وانا مثلا ليا مصلحه عند الشخص ده او ان الشخص ده حبيبي ومش عاوز اكتب له التاخير. ما ينفعش ما اكتبلوش التاخير، هكتب له التاخير عشان اقدر احافظ على النظام والسياسه اللي موجوده في المكان او المؤسسه اللي انا فيها، وان هدف الاساسي يكون مصلحه المؤسسه مش مصلحتي الشخصيه او محبتي لزمايلي. الصفه الثالثه وهي ان الشخص ده يكون عنده مرونه في تنفيذ الخطط. دايما بتلاقي الفرق ما بين المدير العادي وما بين الشخص القيادي، ان المدير العادي بتلاقيه ملتزم قوي زياده عن اللازم بالخطط او بالسياسات اللي موجوده في المؤسسه، حتى لو الخطط والسياسات دي مش هتوصله في النهايه ان هو يحقق الهدف العام للمشروع او مش هتوصله ان هو يحقق النتائج المطلوبه. انما الشخص القيادي بتلاقيه عنده قدره على تغيير جزء من الخطه، جزء مش الخطه كلها، جزء من الخطه وفقا للتغيرات اللي بتحصل، اللي هو اصلا بيكون عنده ليها نظره مستقبليه زي ما قلنا، علشان يقدر في النهايه يوصل للنتائج المطلوبه ويقدر ان هو يحقق الهدف الاساسي بتاع المشروع او الشركه او المؤسسه اللي هو فيها. فالمرونه في تطبيق العمل او في تطبيق خطط العمل بهدف الوصول في النهايه للنتائج المطلوبه او بهدف الوصول للهدف العام بتاع المؤسسه او الشركه اللي انا فيها من اهم السمات القياديه. الصفه او السمه الرابعه وهي ان القائد يكون عنده قدره على تحمل المسؤوليه، ما يفضلش يجيب اللوم على اللي حواليه وعلى المرؤوسين، ويكون عنده قدره على تحمل نتيجه القرارات المختلفه اللي بياخدها، ويكون عنده قدره على تحمل نتيجه القرارات الغلط قبل الصح، علشان يقدر يطور من نفسه باستمرار. لان زي ما احنا عارفين نص علاج اي مشكله بتتمثل في ان انت تعترف بان في مشكله اصلا. الصفه رقم 5 وهي ان القائد يركز على الفرص مش بس على المشاكل، يكون تركيزه الاكبر على الفرص المتاحه لنجاح شغله مش بس على المشاكل وحلها. طبعا هو مسؤول ان هو يحل
المشاكل اللي بيتعرض لها والمشاكل اللي موجوده في مكان شغله او المكان اللي هو مسؤول منه، لان دي تعتبر برضه من المهارات القياديه، ولكن مش بالطريقه اللي تخلي معظم وقته ضايع في المشاكل وحلها. والنقطه دي هتاخدنا للصفه رقم 6، وهي انه يكون عنده قدره على اداره وقته. ما ينفعش القائد يقول ان اللي هيجي متاخر هيخصم له وهو يكون بيجي متاخر. ما ينفعش القائد يطلب من المرؤوسين او من الاستاف اللي معاه انهم يكونوا ملتزمين وهو ما يكونش ملتزم. فبالتالي القائد الناجح هو اللي عنده قدره على اداره وقته بفعاليه، وعنده قدره ان هو يخلي معظم وقته رايح في الانشطه او الحاجات اللي بتضيف ليه ولشغله. الصفة رقم 7، وهي انه يكون عنده قدرة على التواصل بشكل فعال. القائد الناجح هو اللي عنده قدرة على التواصل مع مديرين الادارات ومع المرؤوسين، وان هو يسمع لكل الناس اللي حواليه، ما يكونش بيتواصل وهو بس اللي بيتكلم، ولكن يكون عنده قدرة على ان هو يسمع لاراء كل الناس اللي حواليه وينزل يشاركهم كل الحاجات اللي بيعملوها، وما يكتفيش بس بان هو يقعد في المكتب. وبرضه من ضمن التواصل الفعال ان هو يكون عنده قدرة على التفاوض والاقناع، سواء كان مع افراد المؤسسة او افراد خارج المؤسسة. الصفة رقم 8، وهي انه ما يقولش انا ويقول احنا. يركز دايما ان هو يتكلم بلغه الفريق او المجموعه او الشركه، حتى لو هو السبب الرئيسي في النجاح. ما يقولش انا عملت فالشركه نجحت، ويقول احنا عملنا ومجهودنا وصلنا للنجاح. واضيف كمان على الصفات اللي ذكرها بيتر دراكر الحاجات الاساسيه طبعا، وهي السمات الخلقيه، المظهر، الثقه بالنفس، الذكاء. واضيف برضه واقول انه يكون عنده قدره على اتخاذ القرارات المختلفه ومواجهه التحديات اللي ممكن يتعرض لها. خلينا بقى نروح للجانب المهم ونقول ان انا كشخص فيا كل الصفات القياديه اللي احنا قلنا عليها، ولكن في النهايه ما بقدرش ان انا اوصل للنتيجه المطلوبه، او ما بقدرش ان انا احقق الهدف الاساسي بتاع المؤسسه او الشركه اللي انا فيها. في الحاله دي انا هكون قائد فاشل او مش هكون قائد اصلا. زي ما قال بيتر دراكر ان القياده مش بس مجموعه صفات او سمات لو تواجدت في شخص معين نقدر نقول ان الشخص ده خلاص بقى قائد، ولكن القياده بتظهر من خلال تعامل الشخص ده مع الظروف ومع المواقف المختلفه، وبقدرته على ان هو يوصل في النهايه ان هو يحقق النتائج او الهدف العام بتاع الشركه او المؤسسه. هتقول لي انا دلوقتي كقائد خططت كويس وعندي المدخلات والعمليات والمخرجات بتاعتي شغاله تمام وفقا للخطه، ولكن برضو عندي مشكله في المبيعات. هقول لك ارجع تاني للخطه التسويقيه بتاعتك علشان تعرف المشكله فين، وما تكتفيش بس بالتخطيط. انزل وتابع واشرح تاني للناس، مفيش مشكله، وتابع كويس جدا مؤشرات الاداء. المهم انك تكون متابع دايما، وخصوصا لمؤشرات الاداء، لان دي تعتبر حاجه مهمه جدا ممكن نعملها فيديو كامل عشان تقدر تتاكد من سير العمل وفقا للخطه بتاعتك، وتقدر تضمن بقدر الامكان الوصول للنتائج المطلوبه. وده كده كان فيديو النهارده، اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد.